كنت سهرانة بالليل وجاية معايا قوي اكل شيش طاووق، هعمله معاكم بشوية اضافات هتفرق معاكم جدا. وطبعا سر جمال الشيش طاووق في التتبيلة اللي هيتنقع فيها. بس قبل ما نبدأ الفيديو، انا مني من قناة اكلك ألذ مع بنات العيلة. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير ومتابعة. طبعا جوه اخر الليل ده يا جماعة ملوش حل، مش طبيعي. يلا نبدأ ونقول بسم الله. معايا كيلو من الفراخ، ودي تقطيعتي للشيش. اول حاجة هحتاج علبة زبادي 170 جرام، ونص كوباية زيت، وعصير ليمونتين، ومعلقة كبيرة من الثوم المفروم، ومعلقتين كبار من الصلصة. تشكيلة التوابل اللي انا استخدمتها هكتبها لكم تحت الفيديو. هحتاج كمان معلقتين كبار مستردة. ممكن تضيفوا معلقة كبيرة صويا صوص، ودي اختياري. ممكن تسيبوها في التتبيلة لمدة ساعتين او ليلة كاملة زي ما انا عملت كده. هتفرق جدا في الطعم، والتسوية هتكون سريعة جدا يا جماعة. لازم نتأكد ان الفراخ اتغلفت كويس بالتتبيلة، واهم حاجة نغطيها قبل ما تدخل التلاجة. جبت الفراخ بتاعتي بعد ليلة كاملة، وهحتاج كمان بصل وفلفل وطماطم. الاسياخ الخشبية قبل ما استخدمتها نقعتها في المية لمدة ساعتين علشان ما تتحرقش معايا. زي ما انتوا شايفين يا جماعة، جبت سيخ الخشب وثبت فيه شريحة بصل، وبعدها قطعتين فراخ، وبعدين فلفل اخضر. وبعدين نكرر اللي عملناه تاني. نحط شريحة البصل، وبعدين قطعتين فراخ، وبعد كده الفلفل. واخر حاجة هعملها هقفل بالطماطم. انا بحاول بس اخلي شكلهم يكون متناسق وحلو كده. وهعمل التاني بنفس الطريقة. وممكن جدا ما تستخدموش اي خضار، ممكن فراخ بس. وده كمان هعمله معاكم، بثبت شريحة البصل في السيخ، وبعدها قطعتين فراخ، وممكن قطعة واحدة برضو. وبعد كده فلفل. وهنعيد نفس اللي احنا عملناه تاني لحد ما نقفل السيخ. وفي الاخر هيبقى ده شكلهم. التسوية ممكن تعملوها في الفرن او الجريل، انا هعملها في الجريل على النار من غير فرن. ضفت معلقة كبيرة زيت ومعلقة زبدة. مهم قوي تكون الجريل سخنة علشان لما ننزل بالشيش ياخد صدمة. وما ينزلش ميته طبعا. عشان سيبته ليلة كاملة مش هيحتاج تسوية اكتر من ربع ساعة. ياخد صدمة هقلبه على الناحية التانية، شايفين شكله؟ هي دي التسوية المظبوطة يا جماعة. حلوة قوي بصراحة، لونه خطير. وخدوا بالكم لازم الخضار ما يتحرقش معاكم. وريحته بجد خطيرة يا جماعة، ده أحلى 100 مرة من المطاعم. كفاية إنه معمول في البيت وواثقة من نظافته. ممكن تقدموه مع عيش وطحينة أو تومية، أنا عملت معاه تومية. يا نهار أبيض على الحلاوة والجمال ده كله، بجد خطير. وفي تركاية كده هتعلي طعمه جدا. دهنته زبدة مع بقدونس، وكلي بقى بألف هنا. ولو عايزين طريقة عمل التومية اكتبولي تحت في الكومنتات. وده يتاكل كده. جبت رغيف العيش وسحبت السيخ وغرقته بالتومية. بجد مش محتاج اكتر من كده يا جماعة. يا نهار ابيض على الحلاوة والطعامة والجمال ده كله. خطير. بجد لازم تجربوه. جمدوا قلبكم بقى وخدوا الخطوة، سهل جدا جدا. وخطير. وممكن تقدموه مع رز بسمتي بيبقى حلو قوي. واشوفكم في فيديو جديد في قناة اكلك ألذ مع بنات العيلة. وما تنسوش تكتبولي رأيكم في الكومنتس، واعملولي لايك وشير ومتابعة. باي باي.